اليوم احنا موجودين في تخرج الوجبة الثانية من عقود وزارة الداخلية في محافظة ميسان. هسه تعالوا ويانا نشوفكم استعراض الطلبة المتخرجين، وبعدها أكيد راح نشوف فرحتهم بالتخرج. عاش العراق بكم يا أبطال العراق. وبعد ما خلصت مراسيم التخرج اجى دور الأهالي حتى يحتفلون مع أبنائهم بالتخرج. العراقيون يخرجون من تحت الأرض، العراقيون. هلهلي يم العراقي، من حقك تفرحي، نص ولدك يلعبوا ونص وقفوا ويعزبوا، نص وقفوا ويعزبوا. أيمه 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 أيمه، شديت الراية على زنودي، وللوطن يا روح جودي، وما ننسى الوطن.